طولها يبلغ 15 مترا. السفينة العلمية الفرنسية تارا تبحر في مهمتها الخامسة للكشف عن التلوث البلاستيكي. تارا المختبر البحري المتنقل رست بميناء طنجة بغية تنظيم أنشطة للتوعية بأهمية المحافظة على البيئة. روبورتاج مها الكرومبي ورشيد برح. طنجة محطة من محطات رحلة السفينة العلمية الفرنسية تارا في مهمة عبر دول حوض البحر الأبيض المتوسط. الهدف قياس مستوى تلوث مياه البحر ومخاطر وجود الجزيئات البلاستيكية بها. الهدف من جولتنا عبر مياه البحر الأبيض المتوسط هو الوقوف على مكان الجزيئات البلاستيكية ومدى انتشارها بها. في فترة رسوها ستعرف المدينة أنشطة تسلط الضوء على مدى تأثير هذه الجزئيات البلاستيكية على الأنظمة البيئية والموارد البحرية وبالتالي السلسلة الغذائية. الجزيئات البلاستيكية متواجدة بشكل كبير في مياه البحر وهي تتفاعل بشكل أكبر مع الكائنات الحية العالقة بها، كما أنها تدخل في السلسلة الغذائية بمجرد تناول الأسماك لهذه الجزئيات. من خلال جولتها العلمية تهدف هذه السفينة إلى وضع آلية لتوعية المواطنين بمختلف المخاطر البيئية وكيفية تفاديها.